هاد la vidéo ان شاء الله غادي تشوفوا العرس ديالي انا واوكتاي اللي كنت بغيت ن partager معاكم من نهار حليت هاد القناه، ولكن دابا عاد باش كتاب. المهم هاد العرس ان شاء الله هو درناه في تركيا، وحاولت نحط فيه بعض التقاليد المغربيه. مهم بقاو معايا. Evet yeni misafirlerimiz şöyle gelin odasına doğru, bütün göz açımız gelin odasına doğru olsun. Şembaş. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ انا غنهضر معاكم في هاد la vidéo في البلايص اللي فيهم الموسيقى باش ما يحبش ليا، ما زعما ياثرش ليا على la vidéo. شوفوا هنايا راه الخلعة ما نعاودش ليكم، راه اصلا كتبان. انا هادشي ما مولفاش، مولفه داكشي ديالنا، و راه كتبان في هذيك المشية وفي كلشي كتبان انني مخلوعه، ما عارفه حتى شي واحد، ما عارفاش اللغة. غادي تشوفوا هذاك السيد اللي كيهضر في الميكرو مرة كيهضر، انا ديك الساعة ما كنفهموش كاع شنو كيقول. المهم انا بغيت هادشي يكون فيه واحد اللمسة مغربية، داكشي علاش في هاد الدخلة هادي استعملت واحد الاغنية امازيغيه هي السلام عليكم، وفيها حيتاش فيها دوك الضربات ديال الدف، ولقيت فيها حتى داك الزغاريت في الاول. انا بغيت يبدا ما عرفتش عقلي ديك الساعة وقال لي انا بغيت هذيك الدخلة تكون بالصلاة والسلام وبالزغاريت، هادشي اللي قال لي راسي، هاديك الشيء انا اللي مولفه. مهم قلبت على اغنية اللي كتبدا بالزغاريت، لقيت هادو في هذاك الدف، عرفتي كلشي بقى جاتو داكشي في شي شكل. ودرت التمر والحليب، عرفتي ما تفاكيتش مع داك التمر والحليب. انا اللي صايبت هذاك البلاطو، صايبت هذوك التميرات، عمرتهم باللوز والقرقاع، وصايبت هذاك الحليب، ووصيت اوكتاي كنوصيه شوف عندك هادي، واوكتاي راك شفتو عرفتي داك الحليب بقى كيشرب، كنقول ليه راه غير شوية غير شوية، هو كيحماق على التمر مع الحليب، كيعجبو يشرب التمر مع الحليب. وهما راه ما تسرطاش لهم هاد القضية ديال التمر والحليب، لانه normalement فاش العروسة والعريس كيدخلوا لهاد البلاصة هادي كيخصهم يديروا ديك الرقصة الثنائية، كلشي كيطل، كلشي كيحاول يفهم شنو كاين، كيفاش دخلوا تما كيوكلوا بعضياتهم، شنو كيوكلوا بعضياتهم، جاهم داكشي غريب. ومورا العرس عرفتي كلشي كيسول كيفاش التمر، علاش كتاكلوا التمر، علاش الحليب، شنو هو داكشي، فهمتي؟ جاهم داكشي غريب بزاف بزاف. وهنا من بعد درنا ديك الرقصة الثنائية، وهنا درت واحد الموسيقى غربية ديال ايد شيرين، هي راه معروفة، وهي علاش دازت هاد الرقصة هادي. وانا كنبقى فيا الحال حيت قلت لي خصك تبوسني في راسي ونبوسك في راسك ومع الكاميرا والخلعه وداكشي، ونسينا داكشي كامل. وفاش كنا كنشطحو بقيت كنقول ليه ما درناش داكشي اللي قلت لك، وبقى كيقول لي صافي راه ماشي مشكل دابا نديروها من بعد. المهم بحال هكا بدا العرس. المهم بقاو معايا تشوفوا داكشي الاخر. Sen orada ben burada, aman aman buna canlar eşkilerden sonra bir kız bir kız bize çok muydu, Türkiye'de yok muydu? Sesim aman aman halim haram benim vay vay. Haydi halim haram benim vay vay. Amin elinde sazı, nazı yavrum nazı. Çıkmaz diye üzülme ama çıkar gazı. Kıl kadayıflı börek, bize de muhabbet gerek. Kapılar orada börek. Muhabbete su katanın kafasına insin kürek. Maşallah. المهم، في هذا المقطع هذه ديال تقطاع الحلوى، انا راه حيدت الصوت لانه الموسيقى اللي استعملت تقدر تسبب لي مشكلة في la vidéo. هنا راه في هذا العرس غادي يبان لكم راه ماشي بحال هذوك العراسات اللي كنت كن partager معاكم ديال الاتراك، لانه هما العراسات ديالهم كيكونوا غير فحال هكا، la robe بيضاء، الكيك، صافي وكيسالي النهار. انا بغيت شوية ندير l'ambiance داكشي بحال ديال المغرب، ومهم insistيت باش يكون فيه حتى الحنة ويكونوا فيه بزاف د الحوايج. مهم، ورا هذا المقطع ان شاء الله راه غيبان لكم مقطع ديال الحنه. المهم، هنا راه كتبان لكم هذاك الشيء ديال الحنة ديالهم بالتقاليد ديالهم. لبست القفطان ديالهم ديال الحنه، اوكتاي تا هو لابس اللباس. هذيك البنت اللي بانت لكم هي الاولى هازه الحنه، هذيك راه هي اخت اوكتاي. هنايا شوف، راه كيبان لكم كلشي كيشطح. Normalement عند الاتراك فهادشي ديال الحنة شنو كيديروا؟ كيجلسوا هذيك العروسة الوسط وكيبقاو كيدوروا عليها وكيديروا واحد الموسيقى حزينة باش تبكي، وكيبقاو يتسناو حتى كتبكي عاد باش كيديروا ليها الحنة وداكشي. علاش؟ زعما باش تعرف راسها راه غادا لدار وحده اخرى وراه ما غتبقاش في دارهم وديك الهضرة كامله. انا هذيك الوقيته ما كنتش عارفه هادشي، وعرفتي دابا كنتفرج وبقيت كنضحك كيفاش خليتهم بقاو كيشطحوا. درت لهم ديك الاغنية ديال هناء وصفاء ديال الليلة ليلة الحنه، وهما جالسين كيشطحوا، عرفتي، يشطحوا على خاطرهم وناشطين، ما كاين لا اكتئاب لا. حنا مولفين داكشي ديال المغرب، حنا العرس كيكون فيه النشاط وكيكون فيه الحيحه، ما كاينش هادشي ديال لا ديال العروسة خصها تبكي ولا داكشي، ديما ما كاين غير النشاط. عرفتي، درت لهم هذا ديك الاغنيه، عرفتي، فيها النشاط وفيها الحيحه وديك الموسيقى، زعما شطحوا على خاطرهم. Şöyle bir kuvvetli bir alkış gelsin gelin hanıma. Bekar biri tutacakmış bunu. Bekar biri gelsin. Bekar biri tutacakmış bunu. Bekar biri yok mu? Hiç bekar. Şimdi efendim, şu kısmı bir açabilir miyiz değil arkadaşlar? Şu kısmı bir açabilir miyiz? Bekar biri tutacakmış. Bekar biri tutacakmış. Evet, şimdi değerli misafirlerimiz, kına tepsimizi bekar bir hanımefendi tutmasını istiyoruz. Şimdi şu kısmı biraz açabilir miyiz? Bir saniye. Değerli bayanlar, bir saniyenizi rica edeceğim. Şu ön tarafı bir açabilir miyiz? Ön tarafı açalım bir. Masalardaki misafirler göremiyor. Kınamızı yakacak bir hanımefendi ihtiyacımız var. Sizleri alalım böyle. Adettendir efendim. İlk kınamız gelin hanımdan başlanır. Gelin elini açmıyor. Gelin elini açmıyor. Gelin elini açmıyor. Geliyormuş, yoldaymış. Öyle gelin herkese nasip olsun. İki avucunu birden açıyor. Oo, kayınvalidede tek taş pırlanta. Müstakbel annemize bir kuvvetli alkış gelebilir mi? Evet, gelin hanımın kınasını yakabiliriz. Çocuklar, ya şurayı bir açabilir miyiz? Arkadakiler de. Rica ediyorum, sahne üzerinde biraz açalım be. Fatih Bey'e yardımcı olalım bu konuda, lütfen. Damat da iki avucunu birden sıkıyor. Kulakçı takacaksın sen. Özcan Bey. Damat elini açmıyor. Kenan çok güzel oldu. Bu annemiz hangi birine yetişsin ya? Her şeye böyle acil gibi yetişiyor vallahi. Annemize bir alkış alalım lütfen ya. Bir alkış alalım. Bu sadece çatal iğne gibi ama kurdaleyle. Evet, avuç içinde alalım. Bunu üfleyeceksiniz bekarsanız. Bir alkış daha hanımefendi alabilir miyiz? Direkt tuttunuz mu araba? Tamam. Evet efendim, kınamız yandı. Şimdi sahnemiz... Evet, Damat Bey duamızı açtı efendim. Alnından bir buse istiyoruz. Evet, şimdi gelin hanım sahneye ilk düğün başlarken nasıl adettedir deyip süt içtirdiyse damat bey de dua kaldırıp alnına böyle buse koyar. Şimdi kuvvetli bir alkış alalım, oynamasına devam ediyoruz efendim. هنايا كيف ما قلت لكم قبل، كتكون ديما واحد الرقصة ما بين الام ديال العريس والعروسه. هنا عاوتاني راه كاينه اغنية امازيغيه اللي زعما تاسفت ملي لقيتها حتى هي داخله في les droits d'auteur، اللي هما داكشي ديال ال copyright وداكشي. هداكشي علاش ما قدرتش نخليها لكم في هذا المقطع. المهم درت واحد الاغنية ديال شلحه حتى هي من هذاك داكشي ديال تافراوت، زوين زوين بزاف، وفيه داك الضرب ديال الدف وغزال. وشطحت انا وماما اوكتاي وكل شي حمقاتو ديك الموسيقى. ماما اوكتاي كتحمق على الاغاني الامازيغية، كيعجبوها بزاف بزاف. هنايا غادي يبان لكم شي حاجة في شي شكل. انا في هذيك الوقيته فاش كنت واقفة في هذيك البلاصة والله ما كنت عارفه هادشي اللي كيديروا شنو المعنى ديالو. بزاف د الحوايج حتى في الحنة حتى في داكشي كانوا غير كيقولوا لي ديري هكا كندير هكا، كنت ما فاهمه حتى شي حاجة. هادي فهمتها من بعد حتى سال العرس وداكشي، وسولت اوكتاي قال لك زعما هادي واحد الرقصة، راه كاينه واحد الاغنية مخدمينها خاصة بهاد الرقصة هادي، هادشي اللي كيديروا ديال انه هذيك العروسة زعما بحال الشمس، زعما بحال شي حاجة جابت لهم الضو، جابت لهم واحد الالوان زعما لحياتهم بحال هكا، زعما هذوك الالوان اللي كيديروا لهم هما هكاك، زعما راه جايين مني انا زعما. ايوا صافي، ما انا ديك الساعات راه ما فهمت والو غير واقفة وصافي. هنايا صافي راه النهاية، اخر حاجة درنا هي هذه ديال الورد. هذه طبعا راكم عارفين ماشي عادة تركيه، وانما المهم درناها هما كيديروها في العراسات ديالهم، زوينة. وفي الاخر خديت صوره مع البنت اللي خدات الورد. Teşekkürlerimizi sunuyoruz efendim. Genç kardeşlerimize, çiftimize Rabbim bir ömür boyu sağlık, huzur, mutluluk versin diyoruz efendim. Rabbim bir ömür boyu ağızlarının tadını bozmasın diyoruz efendim. Şimdi kuvvetli alkışlar eşliğinde efendim onları bir ömür boyu mutluluğa uğurluyoruz efendim. Buyurun. Hadi önce at. Kameraya bir el sallayabilir miyiz? Hayırlı uğurlu olsun. Çok sağ olun.